السلام عليكم اصدقائي متابعين ومحبين على قناتي. اليوم راح اسوي لكم حلاوة التمر، والاسم هي اسمها حلاوة التمر بالكيك، يعني تقطعها كشكل الكيك. احتاج هنا هسه بالحلاوة التمر، هنا عندي زبد، هنا عندي هيل مطحون، وهذا هنا عندي السمسم. طبعا السمسم لازم يكون عندكم محمص السمسم. وهذا هنا عندي البسكت اللي هو هذا البسكت تستعملوه وياه. وهذا هنا عندي التمر. اصدقائي، راح اخلي ملعقة كبيرة من الزبد وراح اقلي به التمر. هسه رجعت لكم، هاي خليت التمر هنا ويا الزبد، وهسه راح اضيف الهيل فوقه. وهسه راح اظل اعجن بيه الما يصير العجينة بشكل اللي نريده. هاي هسه رجعت لكم بعد ما عجنت التمر بشكل جيد ويا الزبد والهيل، وهسه راح اخليها تبرد فد 10 دقائق، ربع ساعه، وراح اشوفكم الطريقة مالتها. اصدقائي، هسه عندي هنا ورق الزبدة اللي هو هذا، خليت عجينة التمر هنا، وهاي هنا عندي ورقة ثانية مال الزبدة فرشتها بيدي، وهسه راح افرشها على كيفي بالشيخط. اريدها تصير على مود شكل خفيف. اصدقائي، شوفوا، أصدقاء، راح أكمل فرشها وأرجع لكم، ابقوا وياي. أصدقائي، هسه رجعت لكم بعد ما فرشتها بهالشكل هذا. طبعا هذا كله ضروري ورق الزبد، يعني تشتغلون براحتكم. هسه راح اخلي البسكت، شوفوا اصدقائي، بهالشكل هذا. طبعا هي ما تحتاج بسكت هواية، كلش قليل تحتاج بسكت. اصدقائي، شوفوا طريقة اللف مالتها شلون راح الفها. شوفوا اصدقائي، وتضغطون بيها بهالشكل هذا، تضغطون بهالشكل هذا على كيف. شوفوا بهالشكل هذا تضغطون بيها. شوفوها شلون صارت عندنا. اصدقائي، صراحة خلينا السمسم نفرشه هنا بشكل جيد بيدينا، بعدين نرجع عليها. عندنا هاي الطبقة الثانية، شوفوا اصدقائي، راح نخلي السمسم بهالشكل. يعني هذا السمسم اللي بقى عندي سويت لكم به، بس هي بعد شوية اذا تحتاجون سمسم حسب الرغبة هواية. شوفوا اصدقائي، هسه راح اخليها هيجي وراح اخليها بالثلاجه تبرد واقطعها. ابقوا يا اصدقائي. اصدقائي، هسه بعد ما طلعتها من الثلاجة وكملت، هسه راح ابدا اقطع بيها مثل ما تشوفون. الله عليك ولودي، رهيبة. هلا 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 بولودي هلا. شوفوا عمي، شوفوا التقطيع، شوفوا الشكل. هلا هاي شنو هاي؟ طيبة هاي ولودي هاي. هاي لك خاصة. هلا هلا بيك، هلا وبجيتك هلا. عاشت ايدك ابوي ويو. بس شوف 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 داخلها هاي شنو هاي؟ شنو هاي؟ هذا بسكت هذا. هذا بسكت ابو يوسف بالتمر. يسموه حلاوة البسكت، حلاوة الله. التمر بالبسكت. هلا ولودي عمي، شو انت مدللنا اليوم انت؟ والله عاد غير شو فطرنا. شلون مخنزر عليها ولودي من هنا؟ يا راح نفطر، راح افطر انا هسه، راح افطر. رتب لك اياها ابو يوسف. هلا. على مود شنو؟ هاي لك عيني. ايه والله فد شي هاي اليوم راح اخلصها اني. مو تاكل هذا وتعوف التمن ابو يوسف. انسفها. لا لا لا، كلها اكلها اليوم. اليوم اول مرة يمكن راح ادوس بالاكل. اول مرة؟ ادوس بالاكل. متاكد؟ اي والله، والله انا دا اكل هيك على الخفيف ابو الويو. انت أي وين والله. سمنان ابو يوسف؟ لا يا معود ضعفان. والله ضعفان. نمنميات ماكو، بطلهن نمنميات. يلا هاي. حلو. هاي شكلها يا اصدقائي النهائي، وان شاء الله تعجبكم، ولا تنسونا بالاشتراك وال like بالقناة. يلا يا اصدقائي، اللي ما مشترك بالقناة اتمنى يشترك بقناه شيف وليد. شوفوا بس، شوفوا شوفوا شكلها، شوفوها. يستاهل اشتراك لو ما يستاهل اشتراك؟ انتم قولوا لي يستاهل لو ما يستاهل. يلا اذا يستاهل من يمكم حطوا له like واشتراك بالقناة، واذا ما يستاهل الغوا الاشتراك وش اسمه. العافية عليكم. يلا مع الف سلامه.